الخير عليكم، صباح النور والورد والياسمين. كنتمنى لكم نهاركم بخير وعلى خير. الوغ اليوم غادي نديرو كريم ديال الخيار. كريم ديال الخيار انا بغيت نصايبو حيت تقاد عليا. كنديرو دائما بالليل قبل ما ننعس. كنديرو كيفتح البشره وكيعطيها واحد النضاره رائع رائع رائع. المهم بقاو معايا غادي نوريكم كيفاش حنايا كنصايبوه. الوغ اول حاجه شنو كنديرو، كنقيو الخيار كنحطو نيه ديريكتومون حيت انا بغيت غير الماء ديالو بوحديتو. هاد الماء بوحدو هو اللي انايا محتاجه ليه. ومن بعد بيان سور هاد الشيء راه ما غاديش نلوحو، غادي ندير به كيكه للدراري الصغار. ها هو لو جو، هذا هو اللي خاصني انايا اللي محتاجه ليه باش نصوب الكريمه ديالي ديال الخيار. الا بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ديك الماشينه غادي تحكوه وغادي تعصروه في واحد زيف حياتي وغادي تخرجوا داك لو جو ديالو، داك الماء ديالو المستخلص ديال الخيار. هادشي اللي كاين. الوغ ثاني حاجه اشنو كنحتاجو الكاسرونه. غادي نديرو حمام مريم سيتادير غادي ندير شويه الماء، وهنايا غادي ناخذ واحد الكاس اللي المهم ديال الزاج، غادي ندير فيه شويه الكريمه ديالي غادي نصايبها انايا هنايا. ودابا غادي نحطو في حمام مريم وغادي نطيبو. نسيت ما زدناش المكون اللي هو اساسي باش نصوبوا الكريمه ديالنا. غادي نشدو 2 المعالق صغيورين ديال المايزينا، غادي نزيدوهم على المكون ديال المستخلص ديال الخيار بحال هكذا. ودابا غادي نحطو في الباماغي ويلا نطيبوه. نتوما في الاول يلا دابا انا حطيتو كنبدا كنخلطو. كتبقاو نتوما كتبقاو على هذا التحريك، كتحركوا حتى كيبدا كيعقد وتيولي كريمه. وغادي نوريكم انا كيفاش غادي يكون، غادي يولي. ما تنساوش بانه جميع وصفاتي غتلقاوهم على اليوتيوب في عالم اسيا. راه انايا حطاها لكم هنايا عالم اسيا، دخلوا عندي اليوتيوب. مرحبا بكم كاملين. وكيف ما قلتوا لي وطلبتوني وقلتوا لي اسيا حطي لنا الوصفات كلهم هنايا، غادي نحطهم لكم كلهم هنايا في تيك توك. واللي بغى يتبعني في اليوتيوب مرحبا بكم كاملين. وفوالا من بعد ما طاب ليا مزيان كنحصلوا على هاد الكريمه بهذه الطريقه. ودروكا غنزيدوا عليهم المكون الاخير. فوالا ها الكريمه انايا حصلت عليها، ولكن دروكا باقي عاقده عندي. غادي نزيد عليها ليدغاتاسيون تاع جيل الصبار. ودروكا غادي نزيد عليهم جيل الصبار. غادي تتبعوني العالم اسيا باش نوريكم التتمه. اي فوالا التتمه ديال الفيديو. ها نتوما كنشدوا جيل ديال الصبار، كنحيدوا ليه هاد الجلفه ديالو من الجناب، وغادي ناخذوا غير الجيل ديالو. هانتوما هذا هو بوحدو اللي محتاجين ليه. ما عرفتش كيبان لكم ولا ما كيبانش. عرفتي في تيك توك كنبقى كنزرب. هذا غادي نبدا كنخلطهم بجوج حتى يندمجوا مع بعضياتهم. شتوه كي كان قاصح، دروكا غادي كيبداو كيجرى. الوغ النصائح اللي نقدر نعطيكم، هاد الكريم انا كنديرو كل ليله قبل ما ننعس، حيت كنكون سورتو كنخدمو انايا في الشتوى. هكا في الشتوى كنخدمو، كنغسل وجهي مزيان، كندير السيروم ديالي وكندير الكريم على الوجه. عرفتي شنو كيعطي واحد ليدغاتاسيون رائعه. وسورتو الوجه كيبدا كيبيض فريمون كيبيض. بالنسبه للناس اللي وجه ديالهم ماشي حساس يقدروا يزيدوا عليه الحامض بالليل. المهم شويه د الحامض وتخليوه لمده ليله كامله، ولا غد ليه غادي توصلوا وجهكم بالصابون اللي كيكون نوتر، الصابون اللي ديك النهارات صايبنا ديال الربيع وديال القزبور وديال الصابونه. ما عليناش.
انا دروكا هاني كملت لا فيديو ديالي. كنتمنى لكم نهاركم يكون بخير وعلى خير، وان شاء الله نتلاقاو في غوسات واحد اخرين ووصفات واحد اخرين، لانه كاين بزاف بزاف بزاف. انا غادي نهضر لكم جوبونس الموضوع الجاي غادي يكون على اللبان الدكر. اللبان الدكر اللي نقدروا نشربوه للذات ديالنا، اللي كيقدر ينقص لنا من البوا ديالنا، يقدر يعطينا ديك النضاره للوجه ديالنا. رائع رائع رائع. هذاك راه سي بروفي سيانتيفيكمون بانه شي حاجه اللي هي مزيانه للذات ديالنا وحتى في التجميل. وكيف ما كنقول لكم في الفيديوهات كاملين، راه ما يمكنش حنايا نقولوا هاد الكريم غادي تبدل لي حياتي. راه لا يمكن لا يمكن لا يمكن. الا بغيتو الوجه وبغيتو لا طاي وبغيتو شي حاجه اللي تكون كامله، راه كتكون من الداخل وكتكون من الخارج. سيتادير نتوما الا درتو ليدغاتاسيون ولي كريم في الخارج ديال لو كور ديالكم، لداخل راه خاصكم تعرفوا اشنو كتاكلوا واشنو كتشربوا. خاص تكون الماكله تكون متوازنه، واقل حاجه خاصكم تشربوا الماء بزاف وبزاف وبزاف. هو اللي كيعطي ديك النضاره اللي نتوما كتشوفوها وكتقولوا لي اسيا راه ما يمكنش. السر ديالك اشنو هو؟ الماكله، الخضره، حاجه طبيعيه ما كاينش محسن منها. وانتوما الباقي ديال الخيار اللي صايبت قبيله هذا هو فطوري. فوالا تو سامبلومون. على هاد الكلمه كنقول لكم تهلاو في راسكم، وشكرا بزاف وبزاف على التشجيعات ديالكم. شكرا بزاف بزاف على التدخلات ديالكم بالميساجات اللي كنتوصل بهم ايجابيين، حتى سلبيين مرحبا بهم ماشي مشكل. ولكن انا ليسونسيال عندي هو انه دخلت انايا التيك توك باش نقدر نضحك فيه، باغا نفوج فيه. تصدقت انايا داخله لهادشي تاع لي غوسات، لانني عندي واحد ليكسبيريونس اللي هي صغيره دزت منها، طيحت فيها 35 كيلو. الوغ سكيفي ماشي سهله. دوزتها في الطبا، دوزتها مع لي كوتش، دوزتها مع لي بروفيسيونيل نوتريسيون. دازت فواحد المراحل اللي هما هي شويه صعاب. يقدر ندير لكم واحد لا فيديو اللي نهضر لكم عليها، على ديك لا بيرت تاع البوا ديالي تاع 35 كيلو. سيتي با فاسيل، ما كانتش عندي سهله، مي بون لا فولونتي كانت. الحمد لله والشكر لله، صدقت وقدرت نوصل لواحد لوبجيكتيف اللي انايا كنت دايره في راسي. بغيف الوغ مده الصلاحيه نرجع لكم عاوتاني الموضوع ديالنا. مده الصلاحيه ديالو حتى لشهر تقدروا تحطوه في الثلاجه. اوبليجي خاصكم تحطوه في البراد في الثلاجه لمده شهر. نتوما انا شنو كندير عليه واحد ليتيكيت بحال هكا، وكنكتب فيها لا دات، وكنحطها في الثلاجه. الوقيته اللي كيسالي راه كنحيدو. واصلا نتوما غادي تلاحظوها، الوقيته اللي كيكون مثلا غادي كيخسر كيبدا كيولي غادي وكيكحل اللون ديالو. هادشي اللي كاين. تهلاو في راسكم، ما تنساوش فعلوا الجرس باش توصلوا باي جديد. صباحكم مبروك عليها. السلام عليكم.